أهلا بكم، سعيد بلقائكم من جديد في شو نجاح مع لونيفرسيتي سنترال، البرنامج الديجيتال اللي في كل مرة نحاولوا ننصحوكم فيه أنهي الشعب اللي فيها مستقبل، أنهي المهن متاع غدوة، شنو اللي تنجم تقراه بالضبط، في شنو الاختصاصات اللي تنجم تلقى فيها روحك وتلقى فيها مستقبلك. واليوم واحد من المجالات الكبيرة اللي عارف سوكسي كبير ياسر في العالم، قاعدين نحكيو على بزنس أكيد، وخاصة عبارات كما البيتكوين، عبارات كما البلوك تشين، عبارات كما الكريبتو موني. فين نلقاو هذا الكل؟ نلقاو في مجال اسمه الفين تيك. لشكون موجود؟ شنو هو المستقبل اللي فيه؟ هذا اللي باش نحكيو فيه مع ضيوفي. بالنسبة لليوم نبدأ على يميني سي رضا الشريف، الأستاذ الجامعي ومؤسس فين لابس، بلاتفورم دو سيمولاسيون تاع دي سال دو مارشي. تقولنا عليها أكثر تفاصيل شوية آخر. أهلا وسهلا سي رضا. أهلا بك. مرحبا بك. يحضر معنا زاد سي جلال بن رمضان، الأستاذ الجامعي والأستاذ في لونيفرسيتي سنترال. مرحبا بك سي جلال. بك. أهلا وسهلا. نبدأ معك سي رضا الشريف. ساعك يقولوا قبل ما نجي الفينتك وتفسرونا ايش معناها فينتك للناس اللي ما تعرفهاش هذه الكلمه توندونس، حبيت نعرف ساعه البزنس ولا ليكول تاع البزنس اللي يقرا بزنس، ايش معناها بزنس؟ يعني بنكاجي مثلا كهو، شنو هو البزنس؟ يعطيك الصحه في السؤال ويعطي الصحه لونيفرسيتي سنترال بور لوبورتونيتي اللي جابتها لنا هذه، وباش نحكيو على موضوع الساعه، الموضوع الاورينتاسيون وموضوع لوبتيميزاسيون دو لوورينتاسيون ديجا. كي نقولوا ليكول بزنس سكول سي اون ايكول كي سبيسياليزي باش تخرج دي بروفيل اللي باش يخدموا غدوه في شركات، باش يخدموا في بنوك، مش بنوك كهو، شركات والا بنوك والا كل ما هو محيط بالمال والريسك ولا تريزوري والاوبتيميزاسيون والتعامل مع الخارج. داكور. ده البزنس بصفه عامه، واحنا نعملوا على فوكس على الفينتك. شنو هو الفينتك؟ هو جست اضافه انه البيزنس سكول تنجم توصل حتى للانتربرونيا، للمبادره. صحيح. المبادره، واحنا هنا في اليونيفرسيتي سنترال نقريو الانتربرونيا. وي. الفينتك en définitive c'est la modernisation de la finance. C'est un lien معناها ما بين عالم المعلومات بصفة عامة، tout ce qui est information, système d'information, IT d'une façon générale, وعالم المالية. toute une nouvelle philosophie, toute une nouvelle option dans la finance اللي هي la fintech. الفينتك، الفينانس والتكنولوجيا. يعني أنا كان نحب نبسطها شوية سي رضا، مثلا نقول اللي قاعدين نشوفوا فيه في طرق خلاص جديدة، الناس تخلص بتليفونها دي زابليكاسيون تاع ايشانج تاع فلوس، تبعث فلوس عبر دي زابليكاسيون او تقبل فلوس. هذه هي الفينتك؟ هي لا فينتك كيما الكلمه ديجا فيها لا فينانس تكنولوجيك. دونك لا فينانس سي لا فينانس تو سكي اللي عنده علاقه بالمال، ولا تكنولوجي تو سكي اللي بال تو سكي مويان تكنولوجيك. اون مانيير جديده في الجيستيون وإن مانيير جديده في التعاطي مع العمله هذه. شي يخلي فما مقاربه ما بين الزوز اللي هي الفينانس. جو كونتينيو ا فير ما فينانس مي افيك دي مويان تكنولوجيك تري ديفلوبي. هذا لو فرونت، لا بارتي اللي تتشاف. لا بارتي اللي ما تتشافش شنو هي؟ استعمال المعلومات. اون فوا عملت اون باز دوني كبيره عندي ولا عندي ياسر معلومات، نولي نجم نخدم دي الغوريثم انتيليجون، ومن هنايا لا كوتي تك باش يخرجوا لي لو كومبورتمونتال دو مون كليون، ونولي نوفري ان برودوي كي سادابت او كومبورتمون دو كليون او بوزوان ستريكت بوزوان دو كليون. والجانب النظري ولكن التطبيقي زاد في هذه الدراسات كان يتقال عليها برشا انه فيها جوانب نظريه ياسر. دراسه توسكي بزنس، وبالاخص تو احنا اليوم نحكيو على فينتك وفينانس وتكنولوجي، لازمه جدا الجوانب التطبيقيه. انت موجود زاد على راس فين لابس اللي هي بلاتفورم فيها سيمولاسيون، فيها سال دو مارشي كيما السال دو مارشي اللي عملتها اليونيفرسيتي سنترال. سي كوا ليدي معناتها انه يكون فما هالمبادرات هذه باش ليتيديون فينالمون شنو ياخذ بخلاف التكوين النظري؟ ان فيت انت توا كما نقولوا
Tu as attaqué le sujet le plus important اللي هو عامل مشاكل كبار في كو سو سوا في الريكروتور عند الريكروتور اللي هو باش يستقبل الكفاءة ولا عند الاتيديون اللي يخرج باش يمشي. انا بدي نقري زاد كيف في دي زيكول كو سو سوا دي زيكول دانجينيور نقري في اون دي زيكول دانجينيور دو توب ونقري زاد كيف في بزنس سكول نشوف اللي لا ديفيرونس انتر لي دو انه ديما عندهم اشكاليه في الربط اللي يقراوه بالتطبيق. دو ليدي شنيا ليدي انه يتخلق لهم ان انفيرونمون كي في لو لين انتر لي دو والانفيرونمون هذايا بويسكو لا تكنولوجي لو بيرمي اجوردي. دونك نخلقوا لهم l'environnement. احنا توا البروجي فين لاب سيتي اون ايدي دو بوفوار favoriser les étudiants اللي ما عندهمش possibilité باش يمشيو يعملوا ستاج في اون سال دي مارشي نجيبوا لهم السال دي مارشي في اللابتوب نتاعهم. يلزم توا ليتيديون ما عادش يدق على باب البنكه باش يقول له اعطيني ستاج وحتى كان يدخل السال دي مارشي راهو مش يتلهوا بيه. دونك ديكو يلزم يمانيبيول وحتى كان يمشي غدوه لشركه باش يعرف يتعامل مع البنكه ويكلم السال دي مارشي كيفاش يتعامل معها. سي دو كوتي. دونك دوكو لا كرياسيون دو فينلابس كي اون فيت اون سال دي مارشي فيرتويل بكامل المكونات نتاعها المواصفات نتاعها والمكونات نتاعها. اي لي زوتي اللي موجودين في فينلابس هما بدهم لي زوتي اللي موجودين في اون سال دي مارشي كو سو سوا او موند ولا في تونس اذا كان ناخذوا نفس لاكتيف كي يجري. والليتيديون يلقى روحه مع لي زوتر اتيديون باش يكونوا ان مارشي que ce soit change, taux, equity ou la fixed income obligataire, où ils traitent مع بعضهم comme si ils représentent des entités réelles وكل شيء كيما في الواقع. ميم حتى باش نقول لك باش نعطيك مش نفاجئك اكثر مش نفاجئك نعطيك فكره على السيستم ميم كو حطينا مع ليكو سيستم هذايا خاطر احنا اون موديليز فينالمون تو ليكو سيستم حطينا لا بنك سنترال وي حطينا لو كنترول بنك سنترال حطينا لو ريغولاتور حطينا لو يعني كانوا ريغولاتور بالرسمي قاعد يتصرف معاه ويتبع ويعطي لي ديريكتيف نتاعو ويعمل ريبورتينغ نتاعو كوتيديان والتريزور كي ايمي دي بون دو تريزور il émet des bons de trésor ولي les étudiants ils souscrivent à ces bons de trésor كيفاش يحط التو كيفاش يحط البري وكيفاش يشوف روحه الى راتي سيت ادوكاسيون براتيك سي براتيك. احنا نقولوا احنا ابسيلون يتحط في انسال مارشي ريال. داكور. هو لا لوجيك اليوم انه زاد معناتها كيما لي دون سيت اسبري لا تقرير نقربوا من الواقع سي اترافير لي سوفت سكيلز. toutes les universités l'université centrale en particulier فيها ان انفراستركتور نتاع الحياه الجمعياتيه نتاع ناس تاخذ لاكير دي سوفت سكيلز كومونيكاسيون prise de parole en public, gestion de crise الى اخره. والحياه الجمعياتيه تعاون برشا وكي تبدا مأطره وعندها هدف زاد. فما دي ان انكوباتور فما في اليونيفرسيتي سنترال فما ناس دونك في اخر حياته الجامعيه 99% حاضر مش يندمج في اي منطقه. عنده المكونات عنده التكوين وعنده المهارات. بارابور دي فيتور étudiants ولا دي بارون اللي يسمعوا فينا ويشوفوا فينا مي مازالوا ما همش ياسر محددين شنو ينجموا يعملوا كيفاش باش يعملوا. عاجبوا هذا العالم اللي قاعدين نحكيوا عليه قاعد يشوف في اسامي كبيره فيه قاعد يسمع عليه كل يوم في الاخبار او كريبتو موني هاو بيتكوين هاي طلعت سومه وقتاش وصلت 100 مليون البيتكوين جاي البرنامج شنو تقول له باش يحدد باش يعرف علاش تقول له سي ان دومين كي بو اتر ان دومين دافنير. اش تقول له هو اليوم سي ان دي ميتي دافنير لي بلو كلير بالنسبه لنا احنا معناها لو شان واضح باليزي والعالم معناها لو موند دو لا فينانس بصفه عامه الكل قاعد يتبدل. معناها انت فما لي ميتي معناها اليوم انت مش تستثمر في مستقبل قريب معناها كان نجم نقولوها هكاك سي ان انفستيسمون دون ان فيتور بروش بالنسبه للسوق التونسيه. بالنسبه لغير السوق التونسيه اللي ناويين يكملوا من بعد ولا عندهم امكانيات من بعد ولا تتاح لهم فرص مش يخرجوا من بعد ستاج اترافير لي اسوسياسيون ديتيديون ولا ايتترا يلي دون اون رياليتي معناها يلقى روحه مش اوبليجي مش نحكيو حتى على اوروب ولا امريكا نحكيو على جيراننا ونحكيو على بوكو دو بيي تو اللي بحثنا الكل دافريك سوبساريان وي تو افي. وجوستومون سي رضا شريف وانت عندك هذه التجربه نتاع العالم ونتاع افريقيا
شنو تقول لهالليتيديون اللي زاد ينجم يقول لك كما كنا نحكيو صحيح تونس اليوم ما زالت فيها عوائق فيما يتعلق بالجوانب تنظيم الفينتيك والسماح لهذه المؤسسات انها تحل جوانحها كما يلزم، اما اكيد ان رانا جايين. L'opportunité, femme des opportunités, c'est un domaine que vous conseillerez, c'est un domaine يجيك étudiant يجيك طالب يجيك ولدك باش تنصحوا به؟ ننصحوا به وننصحوا به بالكدا زاد ما نكونوش قاسيين شويه على العوامل في تونس، خاطر بدات تنفرج. داكور. اترافير ستارت اب اكت. وي. اترافير لا بيرميسيون دي فينتيك باش يحلوا دي كونتون دو فيز. اترافير ليتابليسمون دو بايمون اللي البنك سنترال خلاتهم يخدموا وسون دي ديريير لي زيتابليسمون دو بايمون il y a des fintech باش يخدموا. واترافير الكراو فاندينغ كي ان اكي دو تاي que l'ARP vient il y a un an ou 6 mois, Majlis Noueb autorisé. Le crowdfunding, c'est la base aussi des fintechs. Les plateformes de paiement, les plateformes de la finance collaborative. Et ينجموا يشجعوا صغار الفلاحة صغار الصناع باش ينجموا يعملوهم une autre façon non classique de financement. de financement. الاقتصاد التضامني. الاقتصاد التضامني. أنا توا من منطلق أني عندي الخبرة في هذا وهذا نشجع. علاش؟ خاطر انا مش نقول اذا كنت تحب انت كما قال سي جلال اليوم تعمل بروجيكسيون تاع 10 سنين وتقول انا مانيش باش ندخل في ان ميتي كلاسيك اللي من بعد باش نفد منه باش نقلق منه و تو فا فير سو ميتي لا مش توا بوتيتر بعد 3 4 سنين تلقى روحك حاضر. والميتي اللي باش تعمله انت الفورماسيون اللي باش تعملها في الفينتك لا فينانس تكنولوجيك باش تخليك تعمل اي ميتي عملت الكبير تنجم تعمل الصغير. دونك هنايا انا نعمل الكبير وبعد كان جاتني خدمتي في تريزوري نتاع اونتربريز ولا في بنكه. اتونسيون لهنايا عامل مهم على الاخر عندي انا انك عندك المبادره وعندك ليسبري تكنولوجيك. دونك حتى باش تمشي تخدم في ان ميتي كلاسيك تو فا فير لا ترانسفورماسيون نتاع الميتي هذاك في القالب نتاع الفينتيك. الفينتيك والا البزنس كما قلنا بصفه عامه البزنس سكول قطاع واعد اليوم ديجا والمستقبل كبير قدامه مع التحولات الكبيره اللي قاعد يعرف فيها القطاع هذا في تونس في أفريقيا وفي العالم. هكا احنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من شو نجاح هذه. إن شاء الله الفايدة تكون حصلت باش تاخذوا أكثر معطيات على كل اللي قلناه وعلى البزنس سكول. عندكم موقع لونيفرسيتي سنترال على الانترنت. شكرا لكم، إلى اللقاء.